على والبيئة بيدفع كافي قوة ولنا نستموتها أو تغدر نور رجل زيارة شيخين يستفيد مخاص مرضى شيخين ومصماه ومولين جانلمتها مرهوم أو تمولين جانلمتها وموجودة دول شيخين جديد يو مولانا عبد المجيد صاحب زندرا أول مولانا بشكين صاحب شوكي اشتغل دلون سبا موجودة إذا زيارة شيخين دي الله تقول قوم في بركات واسعي النور من زمان سلطان آخري جدا سنداوي سكا مولي شيخيان دا أو لدوم البيني إذا قول علماء كنت آخري كنت لمكة سترجي كان فرس منتظمين دا مبارك باقين قوم في فسخ مهنت أو فسخ جهد جوت كلا وإذا كان فرس كاميابا أو خاص كار لا يبنر سكرشي في كل تعلق زمانة لي سوائي وزير جمعات مولانا عبدالصمد أخذانا أو تقول كل جدتين كما فرس كاميابا أو سكي شكريا داكم سكي ويوكير شايسته طريقة عن العقلية حتى ويوكما طريقة عن الناس حتى يقول كبيوان لم يكونوا يقلبون عروي وأصلا نيك نظر باندي فنيك طريقة عن الوالو أو تغلول ضد العيشة سكفي عن يسمع علوي ما خلصت السيو تسان جوتي كغور باندي تقول تسان باندي لهذا وجود تفاصيل إذا رأتي تفسيري كفرناك تعبير تفسيري أو بعض العلماء كبيروا وقت ومن ندعكم كل وقت من على قريبه تبقى لا تشير تكشير لا حكمك تخشير العالم وابنان كل وقت بيت أقدم يطلوها وعلى ذلك وآخر دعوانا الحمد لله